عندك توم قديم ناشف قرب كله يفضى بسرعة، هاتيه وتعالي هعمل لك طريقة تقشير حقيقي عبقري. هتخلصيهم بسرعة جدا، القشرة حرفيا هتفك منها زي قشرة الموزة، وهنعمل منه اكتر من 10 اصناف للتوم، هتنفع معاكي في كل حاجة ايا كان. هتحفظيه في التلاجة من تحت او في الديب فريزر هيمشي معاكي، مش هيقولك لا. حتى التوم الناشف الصغنطط ده هنحوله لتوم باودر. فيلا كده سريعا نقول بسم الله ونبدأ مع بعض. السلام عليكم، ويلا كده سريعا مع بعض. انا جبت كده كميه التوم اللي كانت عندي، معظمها بصراحه كان خلاص هيفضى، فقلت لا الحقه بقى، علشان بصراحه تفريز التوم انا برتاح له جدا وبريحني بقى في اي حاجه يكون جاهز تحت ايدي. بدات اجيب كده الكميه، هشيل منها كل الرصان بتاعتها، والعيدان طبعا يكون جنبك شنطه بتاعت عفوا زباله على طول عشان تنضفي المكان حواليكي اول باول. تمام. بعد كده تمسكي راس التومه وضغطه كده من ايديكي، ضربه كده هتتفرفت معاكي، هتطلع لك الفصوص، وفي نفس الوقت راس التوم اللي بيكون فيه طينه ده مش هينزل مع الفصوص ولا اي حاجه، وهريحك بعدين. دي البركه اللي انا طلعت معايا ما شاء الله. هحاول بقى ان انا اخدها كده زي امهاتنا على اي مصفى وانفخ كده فيها لحد القشر كله ما يطلع، القشر الهايش ده هيتبقى معايا الفصوص الاصليه. خلاص كده اخدت منهم شويه في بوله، هركنهم على جنب وهقول لكم انا هعمل بيهم ايه. بعد كده الكميه اللي في الصينيه دي هنبدا نحط عليها، لو احنا مستعجلين ميه سخنه، اما لا براحتي هحط عليها ميه دافيه، وانا بصراحه بحب الميه الدافيه. انا غطيتها تماما بالميه الدافيه، وغطيها باي صينيه او اي كيس بلاستيك فوقيها وسيبيها خالص. روحي تعالي عليها كده، اول ما تلاقي فصل كده عن القشره بتاعتها استعيني بالله وتوكلي عليه وابدأي ان انت فصصي. وانا بصراحة لما بعمل كمية كبيرة ما بحبش احطها قدامي واكسر ظهري عليها واقعد افصص كل الكمية، لا. انا باخد شوية شوية كده في طبق، اتغدينا اخد شوية تاني، داخله المطبخ وانا بعمل اي حاجة اخد شوية كده جنبي لحد ما اخلص الكمية. يعني عايزة اقول لكم ان انا بدأت معاكم الفيديو العصر، انا خلصتهم بالليل، كل ما اكون فاضية باخد لي شوية علشان ما تعبش نفسي. وعلشان بعد كده لما احب اكرر التجربة دي مرة تانية ما احسش ان انا قد ايه تعبت في المرة الاولى، فمخي كده يحس ان هو لا كده هيتعب، لا ما تعمليش بقى، فاهمين؟ فانت لازم تريحي دماغك شوية. طبعا وانت بتفصصي يكون في مصفى علشان لو في اي نقط ميه ولا اي حاجه تتصفى تحتها خالص. دي بقى البركه اللي طلعت ما شاء الله. بحب شكل التوم جدا كده في صوص، بيعجبني قوي. بعد كده اي تومه ما خدتيش بالك كنت بتفصصي مثلا فيها اي سوسه او اي حاجه ابدأي شيليها، علشان طبعا ده احنا هنحفظه، فعايزين كل التوم بتاعنا يكون سليم. ايا كان بقى لونه اصفر معاكي شويه ما تقلقيش كله هيمشي، مش هيقولك لا. هنبدا بقى نجيب الكبه بتاعتنا، بحط كده في الكبه معلقه صغيره او نص معلقه صغيره من السكر كماده حافظه، وبحط ملح. وفي الوصفه دي انا حطيت معلقه زيت واحده فقط، ما بكترش فيها. فرمتها كويس جدا كده في الكبه. بعد كده هبدا ان انا افردها في صينيه، وهقول لكم في اخر الفيديو انا هعمل بالحاجات دي ايه. بعد ما فردتها على طول اغطيها باي كيس بلاستيك وهدخلها الديب فريزر تتجمد معايا تماما. نخش بقى على الوصفه التانية. وماليش انا في المعالق بقى، ماليش انا في المعالق، انا احب شغل الايدين. المعلقه مش انضف من ايدي، يعني بغسلها 100,000 غسل عشان ما حدش يقول لي البسي جوانتي ولا اشتغلي بمعلقه كانك مش شايفاني. تمام اختاه. حطيت هنا بقى ايه يا اختي، حطيت توم، حطيت معاه كمان فلفل حامي وفلفل اخضر بلدي ده، وحطيت برضو نص معلقه صغيره من السكر كماده حافظه، وحطيت الملح. وهنا بقى حطيت 3 4 معالق كبار كده حلوين من الزيت، وفرمتهم كويس جدا. وبقى عندك برطمان جاهز لاي تتبيلات، بتنجان مخلل للسمك بيكون خطير معاكي وجاهز، باخد منه على سلطه الطحينه. ما بحطش بقى هنا اي بهارات، هو ملح وزيت وسكر بس، ما بنكترش اي حاجه. كده خلاص. ده بقى بحفظه فين؟ في التلاجة. باب التلاجة بيقعد معاكي بالعشرة يوم الاسبوعين، ما بيجرالهوش اي حاجة. اهم حاجة تكوني قافلة البرطمان كويس. هنا برضو اخدت بقى ده فرم توم عادي خالص، حطيت توم، حطيت نص معلقة سكر صغيرة وملح، وكترت هنا كمان الزيت 3 4 معالق كده كبار. وده بنبدأ نعمل بيه ايه، يا اما نحطه برضو في برطمانات، وده طبعا بيتحفظ في الفريزر او بيتحفظ في التلاجة من تحت. هقولك طريقتينه. اول حاجة هنا اخدته في الاكياس، تمام، في كيس كده عادي خالص، بططته علشان ما ياخدش مساحة معايا في الفريزر. بعد كده ببدأ اقسمه بالشكل ده، وطبعا وقت الاستخدام بيكون خلاص اتجمد، باخد منه مكعب للطشات بقى، راح اطش، راح اعمل شوية مسقعة، باخد منه مكعب واحطه على الاكل على طول. فرمت كمان شوية اهو، شايفين الفرم ناعم حلو قوي كده. وجبت بقى بولة
او علبه بلاستيك او ازاز، حطيت فيها في القاعده من تحت معلقه زيت، وبدات ان انا اعبيها وهحط على وشها برضو زيت. ليه دي الزيت هنا بيكون معانا ماده حافظه؟ لان البرطمان ده هيقعد معايا في التلاجة من تحت، بيقعد معاكي والله اللهم بارك لحد ما بيخلص على لونه. اهم حاجه تستخدمي معلقه تكون ناشفه ونضيفه تماما، وتستخدميه وترجعيه تاني التلاجة، ما يقعدش جنبك على الرخامه. خلاص. ممكن كمان ان انا اعمل منه ايه، اعمل منه مكعبات التوم اللي هي بتتعمل في مكعبات التلج دي. مليت كل التوم بالشكل ده، وباي معلقه سباتول كده بالظهر هبدا ان انا اساوي التوم بتاعي. وكده خلاص بدخله الديب فريزر او الفريزر عندي، واسيبه لما يتجمد، ولما بيطلع او احتاجه باخد مكعب منه برضو على الطشه، على مسقعه، على طبيخ، على اي حاجه. والشويه اللي اتبقوا كده حطيتهم برضو هنا في الكيس، وبرضو هبدا ان انا افرزهم. لو اقول لكم فرحتي بتفريز التوم في البيت قد ايه، لاني ممكن اكسل من اكله والله عشان افصص توم. انتوا متخيلين؟ بقى نجيب بقى ادينا، جبت هنا برطمان متعقم وناشف تماما، وحطيت في التوم بتاعي. لو احطه في الفريزر ما تحطيش في اي حاجه، حطي التوم واقفلي البرطمان واشريه في الفريزر. وقت الاستخدام بتطلعيه وتاخدي الفصوص اللي انت عايزاها بهرسه التوم او في اي كبه بيدفنوا، بيكون زي الفل. لكن لو هتحطيه في التلاجة من تحت هنغطيه تماما بالزيت. وعايزه اقول لك ان الزيت ده بيكون خطير، الزيت بتاعه بيكون متعتق كده بريحه التوم. تعالي كده حمري شويه بطاطس، خدي معلقتين من زيت التوم ده، بيكون طعم البطاطس خطير. هحمر اي حاجه، معلقه زيت كده مع الرز بيكون طعمه حلو قوي، مع الطبيخ برضو بيكون جميل. بطلع التوم عادي واهرسه. اما هنا هحطه في الفريزر، ما بضيفش اي اضافات، يا اما في برطمانات او في اكياس، وعديه في الفريزر عندي يتجمد. وقبل الاستخدام بدقيقتين ولا حاجه طلعه على الرخامه، يكون فك معايا سيكه كده، واقوم طحناه او فرماه بيكون زي الفل. او ان انا هحطه بقشره يا جماعه زي ما هو. ممكن تحفظي التوم بقشره لو مش عايزه تفصصي وتتعبي نفسك، وعايزه تتعبي نفسك بعدين بقى. خلاص. هنحطهم في اكياس زي ما هما كده في صوص، وبرده قبل الاستخدام دقيقتين 3 طلعيه على الرخامه، هتلاقيه فك معاكي، اهرسيه، هتلاقي القشره كمان هنا بتطلع في ثانيه بعد التجميد يا جماعه. طيب وانا بفصص قشور التوم، كان في بقى التوم معايا الناشف الدبلان اللي هو المفروض يترمي، لا انا ما برميهوش. على بال ما فصصت الكميه كلها كنت فردتهم على صينيه وخدتهم في الشمس. تمام. على بال ما خلصت كل وصفاتي كل حاجه، رحت جايباهم بقى، كانوا الشمس ايه، زادت نشفان بقى، زادت عليهم نشفان. خلاص بقى، بعد كده ناخدهم على الكبه ونطحنهم كويس جدا، وبعد كده بقشرهم، مش هنقشر بقى الدبلان ده، بقشره. بعد كده طحنته، وفي الاخر كده ببدا ان انا انخله علشان طبعا القشور اللي احنا حاطينها دي. وفي الاخر كده بضيف عليها معلقه صغيره او نص معلقه كمان من النشا علشان الرطوبه، ونص معلقه من الملح، وبقلبهم كويس جدا. وكده بقى عندك توم باودر من التوم الدبلاني الناشف اللي انت اصلا لما بتيجي تفصصي بترميه. وعايزه اقول لك ريحته والله كانت قلب المطبخ كله. ريحه التوم ده بالذات بيكون احسن من التوم اللي احنا بنجيبه من اي عطاره اللي لونه فاتح ده، لان ده بيكون زي متعتق كده، توم قديم، فاهمين؟ بس كده خلاص، حطيت له الملح وحطيت له النشا وقلبته. وفي اي برطمان عندي هيكون ناشف ونضيف ومتعقم وزي الفل، هبدا ان انا اعبي فيه الثوم واقفله كويس جدا، وبستخدمه وقت الاستخدام. حاجه كده مبسوطه، وانا النهارده مبسوطه. ولو وصلت لحد هنا وكنتي مبسوطه زيي، ارفعي الفيديو بلايك، وكمان اكتبي لي كومنت حلو منك. كده فصلت ورحت نمت بقى. تاني يوم الصبح بقى بنصور دلوقتي، تعالوا نشوف التوم بتاعنا. هنا حاولت انزله من مكعبات التلج، كان لازق، فبطرف السكينه كده ضيق يعني ايه، سلكتها كده تمام. ببدا احطها كده في علبه، وقت الاستخدام طلعي مكعب طش بيه وافتكريني بدعوه يا بنتي اموله الجمدان ده. بعد كده كمان عندي الاكياس، يا اما بسيبها بالكيس بتاعها وابدا ان انا استخدمها عادي، او بعد ما تتجمد هبدا ان انا افتح المكعبات دي عن بعضها واحطها برضو في علبه. ووقت الاستخدام ببدا اطلع كده مكعب وعطش على طول. ريحتني بصراحه، التوم بيريح جدا جدا فوق ما تتخيلي. نيجي بقى في اللي احنا فرزناه بمعلقه زيت واحده بس، اللي هو ده، بتعملي بيه ايه بعد ما تجمد معاكي تماما؟ ببدا كده بطرف السكينه اشيله
تمام. وطبعا باين على ايدي ان هي تخنانه شويه، وطبعا ده مش تخن عشان محدش يقول لي روتين ايديكي، ده اختناق في الاعصاب، فادعولي ادعولي. وهنا طبعا ما استحملتش التلج، فهجيب اي قعر كوبايه كده او اي حاجه وابدا ان انا افدفد بيه التوم. طيب ده هنعمل بيه ايه؟ ده كانك بالظبط عامله توم باودر بس هو متفرز، بيكون كده متفرفت بعيد عن بعضه. عايزه تضيفيه على سلطه طحينه، على سلطه، على طشه، هيمشي معاكي، بس هيكون مش مكعب بقى، لا ده متفرفت كده. عايزه نص معلقه صغيره، عايزه يا دوبك حاجه بسيطه اللي انت عايزاه. خلاص. انا كده بصور معاكم تاني يوم. ده اللي احنا عملناه بالزيت زي ما قلتلك، بتاخدي منه تهرسيه، والزيت بتستخدميه في الاكل بيكون طعمه خطير. واللي عملناه بالفلفل لاي تتبيلات بقى، عندي قرنبيط، سمك، بتنجان مخلل، اي حاجه. والعلبه المدوره دي بحطها في التلاجة من تحت كده فريش، بطش منها على طول عشان في اكل كده بيكون محتاج التوم فريش معانا. ودي المكعبات بتاعتنا بقى للطشه والغيره. ودي كمان اللي احنا عملناها في الاكياس برضو هنستخدمها للطشه والطبيخ وغيره. وفي اكلات زي ما قلتلك بتحب التوم فريش بدون اي اضافات، فباخد منها الفصوص السليمه دي، بطلعها على الكب على طول وبفرمها بملح وبس كده، ملح، وبطش بيها او بشتغل بيها اي حاجه. اتمنى حقيقي تتشجعوا يا جماعه وتعملوا تفريز التوم في البيت، لانه حقيقي بيكون موفر جدا في الوقت اكتر من الفلوس، والله هيوفر لك وقتك اكتر ما هيوفر لك فلوس. وكده خلاص الفيديو خلص، اتمنى يكون عجبكم. مع السلامه.